عشانه بنتك الست ما راحت على المدرسة؟ شو؟ يا break، انت بدك break، انت بدك داخلي حطك فيها ارتاح منك ومن قرفك. مين؟ فوتي على اوضتك بسرعة، فوتي. المدرسة جاي الناظر ليقبرك، تفضلي فوتي على اوضتك. يا بيي فوتي قعدي بالتخت واعملي حالك مريضة بسرعة. بسرعة كمان، فوت انت تخبى. فوتي انت. فوت انت تخبى. ليش انا بدي فوت اتخبى؟ لك يا عمي انا امبارح بالمدرسة. اخلاق وبلا مربى، خير شو صار معك؟ ايه بس زايدين، معقولة في واحد بيوقفني على الطريق بيقول لي ليكي اذا بتروحي معي على الاوتيل بعطيك ال iPhone تبعولي، معقولة شو بصير؟ والعمى بقلبه شو مجوى من كل عقله؟ كرمال ال iPhone طلع معه على الاوتيل. مجوى مجوى مجوى. ليكي دولي، شو وضع ال iPhone بايدك؟ هيدا iPhone. ايه iPhone. قولي لي مبروك.